Salam alaikum, غادي نكملوا les exemples ديال combinaison linéaire. Exemple numéro 2 montre que UV est une combinaison linéaire de W. يعني أن واش ممكن نكتب U و V يعني ندير شي كوفيسيون في U نزيد شي كوفيسيون في V يعطيني W. واش ممكن ولا لا؟ ديجا بديتو W كتساوي لامدا 1 U plus لامدا 2 V. W كتساوي لامدا 1 كنكتبو لي فيكتور فيرتيكال 1 2 moins 1 ديال U لامدا 2 فوا 1 0 2. حنا الغرض ديالنا نقلبوا لامدا 1 لامدا 2. الا لقينا هاد لامدا 1 ولامدا 2 خرجوا لينا دي فالور يعني فيريفيو ليا لي زيكواسيون كاملين صافي سا مارش. راه هادي راها كومبينيزون لينيير، راه يو في يقدروا يصاوبوا ليا دبليو سينو راه ماشي كومبينيزون لينيير. دبليو عاودتها حيت عندي دبليو سي 5 2 1 هي 5 2 1. هنا فاكتور ضرب عادي لامدا 1 2 لامدا 1 هنا ميم شوز عطاني هادشي كيعطيني واحد سيستيم 5 2 1 هي لامدا 1 بلس لامدا 2 هي 2 لامدا 1 0 هي 2 لامدا 1 هنا 1 ايكال موان لامدا 1 بلس 2 لامدا 2 هي لامدا 1 بلس 2 لامدا 2. هنا عندي 2 لامدا 1 كتعطيني ان لامدا 1 ايكال 1. الا كانت لامدا 1 ايكال 1 الوغ نعوضو ديك ال 1 هنايا غتولي موان 1 في الطرف الاخر تولي بلس 1 2 ايكال 2 لامدا 2 يعني لامدا 2 ايكال 1 حتى هي لامدا 2 ايكال 1. الا كانت لامدا 2 ايكال 1 ولامدا 1 ايكال 1 غنعوضوهم ضروري ما نفيريفيو ليكواسيون الثالثه نشوفوا واش سا مارش ولا لا. 5 كتساوي ليا 1 بلس 1 حيت لامدا 1 ايكال 1 لامدا 2 ايكال 2 الوغ 5 ديفيرون دو 2 يعني ان هاد اليو في هادو ما يمكنش يصاوبوا لي دبليو يعني هاد لامدا 1 ولامدا 2 ما كاينش شي حل يعني ما كاينش شي لامدا 1 لامدا 2 اللي غنضربها في يو في تعطيني دبليو ما كايناش شي حاجه اللي غتصوب ليا هادي انطلاقا من هاد الجوجات. بالتالي يعني عندنا نقولوا ان UV n'est pas une combinaison linéaire de شكون de W. L'exemple numéro 3 montre que V1 V2 V3 واش combinaison linéaire de V واش بهاد ثلاثه نقدر نصاوب V كاين شي حاجه نضربها في هادي كما هنا لامدا 1 V1 بلس لامدا 2 V2 بلس لامدا 3 V3 ممكن يصاوب لي V ولا لا. V كما شفنا هي 2 1 2 1 3 كتساوي لامدا 1 fois V1 اللي هي 1 1 0 plus لامدا 2 اللي هي moins 2 0 1 plus لامدا 3 fois 2 1 0. غنشرو عادي جدا عندي لامدا 1 لامدا 1 0 plus moins 2 لامدا 2 moins 2 لامدا 2 0 لامدا 2 plus 2 لامدا 3 لامدا 3 0. من هنا غنصوبو لقينا سيستم اللي هو 2 كتساوي لامدا 1 لامدا 1 moins 2 لامدا 2 plus 2 لامدا 3. ليكواسيون الثانيه 1 ايكال لامدا 1 plus لامدا 3. ليكواسيون الثالثه 3 ايكال لامدا 2. من هنا لامدا 2 عندي الا عملت لامدا 2 هنايا غتبقى عندي هنايا 1 و 3 وهنا 1 و 3 يعني ضروري خصني نجبد وحده بدلاله وحده. نقدر هنا ندير ان لامدا 3 ايكال 1 moins لامدا 1 اما لامدا باش نعوضها هنايا باش تبقى لي علاقه ما بين 2 تبقى لي غير نجبد هنايا غير وحده فيهم غير الان. هذه اللي لقيتنا نعوضها هنا اش تولي لي 2 ايكال لامدا 1 ناقص لامدا 2 سي 3 2 fois 3 سي 6 الوغ هنا نكتب موان 6 بلس 2 لامدا 3 راه هي 1 موان لامدا 1 1 موان لامدا 1 كملوا هنا. بالنسبه عندي 2 ايكال لامدا 1 moins 6 plus 2 moins 2 لامدا 1. ليكواسيون الثانيه ديجا عندي لامدا 3 ايكال 1 moins لامدا 1. ليكواسيون الثالثه لامدا 2 تعطيني تساوي 3. كملوا عادي هنايا عندي 2 لامدا 1 مع لامدا 1 سي لامدا موان لامدا 1 moins 6 plus 4 هي moins 4 مع 2 تمشي للطرف الاخر plus 4 يعني بلس 6 ولات عندي هنا 6 ايكال موان لامدا 1. ديجا هنايا اللي هي بلس نديرو هنايا الموان. هنا غتولي عندي الا كانت لامدا 1 هي موان 6 هنا مع الموان 6 بلس 6 يعني 7 لامدا 3 ايكال 7 لامدا 2 ايكال
3. الوغ عندي لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 خرجوا لي يعني عندي سوليسيون. الوغ غنقول على في 1 في 2 في 3 راها واحد ايتون كومبينيزون لينيير ديال من دو في. دابا غندوزو ليكزامبل اللي فيه famille génératrice. Exemple numéro 1 montre que les vecteurs V1, V2, V3 constituent une famille génératrice. Ça veut dire اني انا واش نقدر نصاوب من هاد V1 V2 V3 كاع دابا ما غاديش كومبينيزون لينيير ديال فيكتور وحده، لا كاع لي فيكتور اللي كينسموا ليه الار 3 واش نقدر نصاوبهم. لي فيكتور انا ما عطينيش واحد فيكتور وقالوا لي واش هادو كيكونوها ولا لا، قالوا لي هنايا واش تقدري تصاوبي ليا اي فيكتور، يعني تصاوبي ليا لي فيكتور اللي كينتموا لار 3. غناخذ واحد الفيكتور كيلكونك، فيكتور اللي كيتنتمي لهاد ليسباس هذا، يعني اكيد غيكون ار 3 يعني يكون عندها 3 ديال لي كومبوزونط، يعني اكس واي زد. باغ اكزومبل اكس واي زد خصك تكتب على هاد الشكل لامدا 1 في في 1 في 1 عندنا حنايا هي 1 0 0 بلس لامدا 2 في في 2 اللي هي 0 1 0 بلس لامدا 3 0 0 1. غنحلو السيستيم عادي كما درنا بالنسبه للكومبينيزون لينيير، حيت راه هي كومبينيزون لينيير مينا غير باش نبينو شي فيكتور وحده، نبينو واش ليسباس كامل نقدر نصاوبو ولا لا. اكس واي زد لامدا 1 0 0 بلس 0 لامدا 2 0 بلس 0 0 لامدا 3. من هنا نقدر نكتب ان اكس كتساوي لامدا 1 واي كتساوي لامدا 2 زد كتساوي لامدا 3. الوغ لقيت لي فالور ديال لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3. اكس واي زد راه ماشي فاريابل، ماشي فاريابل، ماشي انكوني، ماشي شي حاجه معروفاش، هادي فيكتور كتنتمي لار 3 ياك، يعني لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 اللي انا ما عارفاهمش. لامدا 1 يعني مثلا شي حد عطاني شي فيكتور مثلا كتنتمي لار 3 فيها 2 3 1، لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 غنجي غنحط ديك اكس ديك واي ديك زد اللي عطينا نحطهم هنا. لقيت لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 وغنشدهم وغنضربهم هنايا، دونك هذه هي الكومبينيزون لينيير ديالي صافي. يعني انا قدرت نكتب بدلاله لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 واحد كومبينيزون لينيير اللي فيها هاد لا فامي هادي اللي انا بينت انها فامي جينيراتريس. دوزو ليكزامبل. دونك مادام لقيتهم يعني عندي لي فالور، لقيت لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3، هادشي كيخليني نكتب ان في 1 في 2 في 3 راها واحد لا فامي جينيراتريس، راها est une famille génératrice ديال R3 de R3. من بعد ندوزو l'exemple numéro 2 montrer que les vecteurs V1 V2 V3 constituent une famille génératrice de R3. عاوتاني ميم واش نقدروا نصاوبوا عاوتاني ليسباس R3 انطلاقا من V1 V2 V3. ناخذ عاوتاني واحد فيكتور كيكونك X Y Z lambda 1 fois V1 اللي هي 0 1 1 plus lambda 2 fois 1 1 0 plus lambda 3 1 0 1. X Y Z كيلكونك حيت ما عندناش شي فيكتور. لامدا 1 فوا هادي غتعطيني 0 لامدا 1 لامدا 1 بلس لامدا 2 لامدا 2 0 بلس لامدا 3 0 لامدا 3. نكتبو السيستم ديالنا. x كيساوي لامدا 2 بلس لامدا 3، y كتساوي لامدا 1 بلس لامدا 2، z كتساوي لامدا 1 بلس لامدا 3. هذا هو السيستم. عندي سيستم كما كتلاحظوا انه مشابك 1 3، يعني ضروري خصني ندير شي حاجه ناقص شي حاجه باش نلقى الحل. يعني هنا نقدر نسمي هذه L1 وهذه L2 وهذه L3، يعني ندير L2 مو L3 باش نجبد نحيدو هذا باش نلقى علاقه بين 2 و 3. نديرو L2 مو L3. شنو كتعطيني L2 مو L3؟ كتعطيني y موان z y موان z. هادي مو هادي سي مشاو لامدا 2 ايكال لامدا 2 مو لامدا 3. هادي عندي ايكواسيون جديده. الاولى كانت عندي x كتساوي لامدا 2 بلس لامدا 3، كانت عندي هنا z كتساوي لامدا 1 بلس لامدا 3.
نكملو سيستم جديد. بالنسبه للإيكواسيون الثانيه غنجبد 2 en fonction 3 l'autre en fonction 2 y moins z moins plus lambda 3 égale à lambda 2 جبدناها من ليكواسيون الثانيه. ليكواسيون الاولى غتبقى x lambda 2 plus lambda 3. ليكواسيون الثالثه z égale à lambda 1 plus lambda 3. من ليكواسيون الثانيه جبدنا لامدا 2 فونكسيون د لامدا 3 يعني نقدر نمشي نحطها هنايا تكون عندي x كتساوي لامدا 2 اللي هي y moins z plus lambda 3 plus lambda 3. lambda 2 غادي تبقى عادي نبقى كاتبها y moins z plus lambda 3 est égal à lambda 2. z est égal à lambda 1 plus lambda 3. هادو كنعاود نكتبهم باش باش متلفوش وصافي. هنايا عندي 2 lambda 3 يعني x moins y plus z est égal à 2 lambda 3 اللي هي lambda 3 كتساوي 1 demi ديال x moins y plus z. بالنسبه للإيكواسيون لقيت lambda 3 الوغ نقدر نعوضها في الثالثه يعني lambda 1 هي z moins lambda 3 يعني moins 1 sur 2 ديال x moins y plus z. متفقين؟ اللي كتعطيني هي lambda 1 كتساوي هنا ندير 2 sur 2 باش نفاكتوريزي ب 1 demi 1 sur 2 ديال اش ديال 2z moins x plus y moins z plus y moins x. هذه lambda 1 lambda 1 كتساوي 2z moins z سي z moins x plus y. قدرنا نلقاو lambda 1 قدرنا نلقاو lambda 3. دابا غنصوبو lambda 2 lambda 2 هي lambda 2 كتساوي y moins z plus lambda 3 lambda 3 اللي هي 1 sur 2 ديال x moins y plus z. هادشي شنو كيعطيني ان lambda 2 كتساوي غنفاكتوريزي هنا 2 sur 2 2 sur 2 باش نقدر نفاكتوريزي ب 1 demi تبقى لي هنايا 2y moins 2z plus x moins y plus z. ما بقاتش شي بلاصه غادي نكمل هنا يعني lambda 2 égale 1 sur 2 2y مع moins y كتبقى لي y moins 2z plus z كتبقى لي z plus x وهي lambda 2 ديالنا. الوغ مادام عندي lambda 1 lambda 2 lambda 3 يعني لقيت واحد سوليوشن. الوغ مادام كاينه شي سوليوشن الوغ تيكعني ان v1 v2 v3 راها فامي جينيراتريس يعني نقدروا جينيراليزي لي فيكتور اللي كاينين في R3. الوغ v1 v2 v3 une famille génératrice de R3.